عليكم، السلام عليكم، شلونكم؟ إن شاء الله بخير. جاتكم مقطع جديد، مقدمتنا بالعراقي، فما بعرف ليش. فبندخل شي بنعلمكم كيف تسووا حساب Xbox. أول شي بتضغطوا على sign in، تنتظروا تنتظروا شوي على ما أحمل وبرجع لكم. ايش؟ الو، شو في؟ حمل بدون ما ارجع لكم مدري ايش. بتدوسوا هون تسجيل دخول، بحطلكم رابط ماينكرافت 1.16.40.2. انشأ حسابا. إذا عندك إيميل حطه، إذا ما عندك احصل على، بحط الإيميل حقتي، برجع لكم. بتحطوا التالي، اكتبوا كلمة المرور، فبحطه وبرجع لكم. وبتضغطوا التالي أو بكتبها صحيح وبرجع. okay، كتبتها صحيح، بتدوسوا التالي. تعملوا، أنا عايش بالعراق، اللي ما يدري أنا عايش بالعراق، وأنا من سوريا وعايش بالعراق. تعملوا اليوم أي يوم، الشهر أي شهر، لكن السنة خلوها 1996. تعملوا هيك، تنتظروا، بحمل وبرجعلكم. okay، بعض الأحيان إنه يطلع لكم أحرف هيك تكتبها، استنى شو طلع لي هاد. تضغطوا التالي وبتعملوا هاد هيك، تقولوا تم، وبتضغطوا هون لهايدي بيحملكم. okay، حمل. طبعا بتصير لك هيك وتطلع لك واجهة ماينكرافت، اللعبة الأسطورية اللي حبتها. فيلا يعملكم هيك. هسه بتقولوا كيف بدنا نغير اسمنا وما ادري ايش. تنتظروا تطلع لكم هادي، بيحمل وبرجع لكم، او حمل بالاصل. بتقدر تحط صورة هون هون هون، وبتقدر تسمي اسمك. انا حاطين اسم الحلقة، اسمي بسميه انمي ام انمي انميتو 88. بالتالي يتم الآن إعداد كل شيء. طبعا اللي يقول ليش بستخدم برنامج التصوير هذا، لأنه ما بيطلع أي أصوات خارجية، أحسن من موبيزين ما أدري إيش اسمه ذا. فبندخل ثواني، إذا ما صار معكم قولوا sign in مرة تانية. okay، هذه الشغلات نادرة من تحصل للأشخاص. تنتظر شوي، تعملوا تسجيل الدخول هادي، وتسجيل الدخول طبعا رابط تحميل ماينكرافت 1.16.40.2 بالوصف. إيش فيه؟ لا، راح الحساب. قولوا انشئ حسابا، بسويهم وبرجع لكم. يا جماعة طبعا أنا عملت حساب جديد، فبتعملوا دعنا نلعب، وألف ألف ألف مليون مليار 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 مبروك على الحساب ماينكرافت Xbox. ثواني، صار لكم حساب، بتغيروا هاد سيرفر شغالة، بس ما بعرف ليه ما عم يشغلون. مرات تحصل هذي تقدر تعيد الطريقة مرة تانية. وألف ألف مبروك حساب الإكس بوكس. تقدر تغير سكنك من أين، تقدر تحط وشاح، تقدر تعمل كل إشي. تنتظر شوي. طبعا هاي السيرفرات مش عادية، مش إلها فايدة. بتقدر تسجل مرة تانية، بس تقدر تضغط على setting، تضغط على profile ستيف هاد، وتعمل sign in auto مدري ايش، تعمل sign in free مرة تانية. و المهم حمل. تعمل تسجيل دخول، بعيدلكم الطريقة مرة تانية. اضغطوا أنشئ حسابا، اضغطوا بريد إلكتروني، بحطه وبرجع حطيته أو تالي تالي. هاي يا جماعة أصلا ما بلحق أحطه هذا لأنه انكشف. ثواني. وهون يا جماعة وصلنا نهاية الحلقة. أتمنى عجبتكم، إذا عجبتكم like share subscribe. شكرا على 16 مدري 13 مدري إيش كم، شكرا شكرا لكم من القلب يا أساطير. طبعا هذا الفيديو كان مختصر شوي، قلت لكم أعلمكم كيف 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 سوينا حساب إكس بوكس يا جماعة، نفس ما شفتوا بهذا المقطع. وثواني يا جماعة وأرجع لكم ثواني كده. ألف ألف مليون مبروك علينا 10,000 يا 10,000، 10 مشتركين، و11 و12 و13 ممكن 16، ما بعرف، أنا ما بعرف كيف بشكركم. طبعا ألف مبروك علينا وصلنا هذه الحلقة. أتمنى عجبتكم، عجبتكم like share subscribe. فاللي يريد بيعرف عن جهازي، جهازي A10s، فهذا جهازي. جهازي ما في أي lag، أي lag ما في، أي lag ما في، كل شي ما في، حتى بالسيرفرات ما في lag، ما يعلق أبدا. وصلنا هذا الحلقة، أتمنى عجبتكم، like share subscribe، فقط مع السلامة.